السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة حصص دعم. إذا هذا التمرين الخاص بدرس لي زوند لومينوز. إذا نبدأ على بركة الله. On y met un rayon lumineux monochromatique de longueur d'onde lambda. إذا on a la longueur d'onde lambda sur un obstacle contenant une fente de diamètre A. Diamètre de la fente ou A. Sur écran placé derrière la fente, on observe des taches lumineuses. La largeur de la tâche centrale IL. largeur ديال لا tâche centrale هو L. إذا هذا التمرين مرتبط بزاف بالدرس، يعني غيمكنكم أنكم تزيدوا تفهموا الدرس أكثر. إذا هذه هي الصورة اللي كاينة مع التمرين. نبداو على بركة الله نجاوبوا على الأسئلة اللي كاينين عندنا في التمرين. إذا قال لك السؤال الأول كابيلتون سو فينومين. إذا من خلال الصورة شنو السمية ديال هاد الظاهرة هادي اللي كتوقع لا ليميير؟ هنا هادي دايرة ان فيسو ليمينو. فيسو ليمينو. هاد الظاهرة هادي كتسمى لو فينومين دو لا ديفراكسيون. كتسمى لا ديفراكسيون. لا ديفراكسيون راكم ديجا شفتوها في الدرس ديال لي زوند ميكانيك، وكتوقع كذلك بالنسبة لا ليميير. دونك كو مونطر سو فينومين بور لا ليميير. اشنو كتمثل هاد الظاهرة؟ بما انها كتوقع حتى لا ليميير، اذا شنو كتبين لينا؟ كتبين لينا حاجة وحدة، هي ان لا ليميير حتى هي راه سيتين اوند، تو سامبلومون بان لا ليميير est une onde. Donc ce phénomène montre que la lumière est une onde. Donc que montre ce phénomène pour la lumière? montre بلا ما نعاودو نكتبو الجملة كاملة. دونك لا ليميير est une onde. لا ليميير est une onde ماشي ميكانيك، وإنما المهم onde. هذا هو المهم عندنا. est une onde. اوكي. ندوزو السؤال الثالث. donnez la relation entre lambda et A. lambda سي لا لونغور دوند ديال هذا الضوء هذا اللي جاي، اولا هذه الموجة الضوئية، و A هو ليبيسور ولا السمك ولا يعني العرض ديال هاد لا فونت، هاد الفتحة هذه اللي كاينة هنايا. إذا لا غولاسيون هذه غولاسيون كاينة في الدرس، يعني ماشي كنبينوها. داكشي علاش في السؤال مكتوبة دوني، ما مكتوباش مونطخي ولا ديمونطخي، مكتوبة فقط دوني. يعني غادي تكون حافظها وعقل عليها، ومهم تعقلوا عليها بزاف لأنها تحتاجوها في الامتحانات وكذلك في الامتحان الوطني إن شاء الله. لا غولاسيون هي كتربطهم تيتا. تيتا هاد الزاوية اللي كاينة هنا اللي كتساوي لينا لامدا على أ. هذه علاقة كتحفظ، خصك تكون عارفها مباشرة. هنا السؤال 4 أنا قالك مونطخي، هنا خصك تحسب، يعني بين لا غولاسيون كي لي تيتا افيك ال اي دي. شفتو هنا ما طلبوش لينا لامدا و أ، وإنما طلبوا ال و دي اللي كاينين هنايا في هذا الشكل هذا. إذا نشوفوا معايا هنا لا غولاسيون لي تيتا افيك ال اي دي. تيتا مع ال مع دي، يعني الطول هذا. هنا بطبيعة الحال إلا جينا نشوفوا من هذا الخط المتقطع للفوق هكا كيبان لينا واحد المثلث اللي هو قائم الزاوية. إلا جينا بغينا حنا شنو بغينا هذا لادجاسون اللي هو يعني المحاذي اللي الطول ديالو دي، وبغينا هذا اللي هو المقابل لوبوزي اللي الطول ديالو هو شحال ال. ولكن واش ال كاملة؟ لا، غير من هنا لهنا. من هنا لهنا ال مقسومة على جوج، حيت من هنا حتى لهنا هي ال، من هنا لهنا ال على جوج. دونك هذه معروفة وهذه معروفة. شنو هي العلاقة اللي كتربطهم؟ هي طونجونت، لأن الطونجونت كتقول لك لادجاسون، كتقول لك لوبوزي على لادجاسون، المقابل على المحاذي. اوكي. إذا غادي نخدمو بطونجونت تيتا. دونك طونجونت تيتا، طونجونت تيتا كتساوي لينا المقابل قلنا هو ال على جوج، كلشي مقسوم على دي. نزيدو نبسطو الكتابة، غتساوي لينا ال على جوج دي. وبما ان تيتا اي تري بوتيت، يعني في هذه الحالة كتكون عندنا تيتا صغيرة، دوك كنعتبرو بان طونجونت تيتا تساوي تقريبا تيتا، ومنه يحق لنا الكتابة ديال تيتا كتساوي لنا ال على دو دي. دونك هاد لي دو غولاسيون هادو
هذه نسميوها العلاقة رقم 2، وهذه نسميوها العلاقة رقم 1. هذه نسميوها العلاقة رقم 1. اوكي، دونك عندنا تيتا كتساوي لامدا على ا، وعندنا تيتا كتساوي ال على 2 دي. ندوزو السؤال الموالي اللي تيقول لنا كومون فاريي لا لارجور دو لا تاج سونطرال اون فونكسيون دو ا، بمعنى كيفاش كيتغير ال لا لارجور دو لا تاج سونطرال اللي هو ال بدلالة ا. حنا كنشوفو هنا ال ما كاينش معاها ا، ولكن كاين ا هنا. دونك غادي نبداو نربطو هادي مع هادي، بما ان تيتا كتساوي لامدا على ا و تيتا كتساوي ال على 2 دي، بمعنى ان لامدا على ا كتساوي ال على 2 دي. دونك نديرو دابخي 1 et 2, يعني les deux relations 1 et 2, on a lambda على a كتساوي لنا l على 2d. دابا نكتبو l en fonction de a. باش نكتبو l en fonction de a، l غتساوي لنا شحال؟ غتساوي لنا 2d لامدا على a. شنو تيبان لكم؟ كل ما كبرات a l كتصغر، وكل ما صغرت a l كتكبر. دونك هنا كنقولوا بان l و a sont inversement proportionnels. l et a sont inversement proportionnels. بمعنى lorsque a augmente l diminue، والعكس صحيح. ولا نكتبوا مباشرة l et a sont inversement proportionnels. دوزو لآخر سؤال اللي فيه واحد الجراف. قالك on représente pour des valeurs de a la largeur L de la tâche centrale dans le schéma ولا sur le schéma. عندنا هذا الشيما هذا كتشوفوا مستقيم يمر من اصل المعلم، يعني سي كاين فونكسيون لينيير، يعني خصنا نكونوا مباشرة عارفين الكتابة كيفاش كتكتب. هذه فقط يعني كإشارة أولى. نقراو السؤال. ديتيرميني لامدا لا لونغور دوند دو لا لوميير إيميز. بغينا لا لونغور دوند لامدا. اوكي، لا رجعنا هنايا بعدا لهذا اللي قبل، كنا وصلنا لواحد العلاقة في الاخر. هاد العلاقة هذه نسميوها العلاقة رقم 3. هذه نسميوها العلاقة رقم 3 اللي هي L تساوي 2 دي لامدا على A، لأن غادي نحتاجوها. دونك هاد العلاقة غادي نحتاجوها. دابا تبعوا معايا هنا، عندنا ديتيرميني لامدا. بغينا لامدا، أولا خصني نشوف هاد لا فونكسيون لينيير كيفاش كتكتب. فونكسيون لينيير غنكتبو غرافيكمون عندنا L غادي تساوي لينا واحد الكويفيسيون ديريكتور اللي هو الفا، نسميوه الفا، مضروبة في واحد على A. هذه كتابة منين جبناها؟ من الجراف. فونكسيون لينيير ديما عندك اف لي اكس تساوي ا اكس، اف كتكتب هنا و اكس هنا وكتدخل ديك ا. حنا دخلنا الفا باش ما يكونش عندنا واحد، يعني حيت ديجا كاين عندنا ا اللي هي الطول ديال ديك لا فونت ديك الفتحة. اوكي، اي انسي كو ديك العلاقة الثالثة ال كتساوي 2 دي لامدا في واحد على ا. اوكي، دونك هذه نسميوها مثلا ايطوال، وهذه ايطوال. دونك دابخي لا غولاسيون هذه ولا غولاسيون الاخرى شنو كنلقاو بان الفا كتساوي 2 دي لامدا. حنا علاش كنقلبو على لامدا. اوكي، اذا غادي نكتبو الكتابه ديال لامدا شحال غتساوي لينا؟ تساوي الفا على 2 دي، الفا على 2 دي. غتقولوا لي منين غنجيبو الفا؟ الفا هو لو كويفيسيون ديريكتور. هانتوما رجعوا ثاني للغراف، يعني المعامل الموجه لو كويفيسيون ديريكتور كنلقاوه بالفرق ديال لي غريك على لي زيكس. تقدر دير 5.6 ناقص 2.8 مقسوم على 2.4، 2 10 على بويسونس 4 موان 10 على بويسونس 4. وباش تسهل عليك الخدمه ديما تاخذ قيمه هذه
أعلى قيمة وأدنى قيمة، ولا تاخد هادي مع هادي وهادي مع هادي. حنا غادي ناخدو 2.8 ناقص 0 على 10 أس 4 ناقص 0 باش نلقاو ألفا. دونك ألفا لو كويفيسيون ديريكتور، ألفا كويفيسيون ديريكتور شحال كنلقاو كيساوي لينا من خلال الشكل. قلنا 2,8 موان 0. بطبيعة الحال غادي نديرو فوا 10 على بويسونس موان 2. علاش؟ لأن عندنا السنتيمتر خصنا نحولوها للمتر. ديفيزي باغ 10 على بويسونس 4 موان 0 غتعطينا 2,8 فوا 10 على بويسونس موان 2 divisé par 10 à la puissance 4 وهادشي كيساوي لينا 2,8 10 à la puissance moins 6. دونك هادي هي لا فالور ديال الفا. الا بغينا لونيتي اللي غتخرج لنا ب هنايا حولنا للمتر، وهنا كاينه فيه ديجا المتر موان 1 دونك غتطلع الفوق تولي متر كاري. اوكي واخا ما غاديش نحتاجوها. دابا نرجعو لهادي العلاقه هادي. دونك ابليكاسيون نيميريك، application numérique lambda غتساوي alpha اللي هي 2,8 10 à la puissance moins 6 divisé par 2 fois d اللي هي كاينه في الشكل السابق. d راه كاينه في المعطيات السابقه، هي 2 سنتيمتر d 2 سنتيمتر. اوكي دونك غادي نعوضو فوا 2، لكن بما انها السنتيمتر غادي نحولوها الى المتر. تساوي لينا 2,8 fois 10 à la puissance moins 4 tu divisé par 4. اوكي هادشي فاش كنحسبوه كنلقاو كيعطينا 7 fois 10 à la puissance moins 5 متر.